هاي شكو ماما، وين متشيكة ورايحة؟ على الخير، وين رايحة؟ خالتك اتصلت علي وقالت لي جاية من السفر، حيل مشتاقة لها، قلت أروح أشوفها. ما وصيكم بناتي تهتمن بتنظيف البيت وتسمعن كلام أبوكم، وأهم أهم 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 شي ما تتعاركن ويا ميدو. طبعا طبعا، أهم شي ميدو تحبينه لأنه ولد، صح؟ لا بنتي، شو تقولين؟ أنا أحبكم كلكم نفس الشي. طيب أمي، شو وقت ترجعين للبيت؟ أرجع بعد يومين إن شاء الله. الله وياك ماميتو. الله وياك أمي. هي هي يا ميدو يا قذر، شلون ما تشوف أعمى؟ مو شايفني أشطف؟ شلون تكسر الكاس؟ ها شبيك تعيطين؟ لا لا ولا شي أستاذ ميدو، أنا آسفة. والله غير أني خدامة عندكم. ليش؟ خلصينا خلصينا اشطف يلا، انت اصلا ما انت مكملة شطف. ميدو شنو هذا الاستفزاز؟ جيتك تشاهد على روحك، والله لموتك. عادي، عفيني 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 عفيني. والله ما اعوفك، لون تموت ما اعوفك، لا اكسر راسك. شبيكم تعيطون؟ اصواتكم معبية الدنيا وبعد تتعاركون؟ بابا يرضيك اني من الصبح اشطب واشتغل واسوي كل شيء، وهذا الحقير اخر شيء يجي ويكب الشاي ويكسر الكاس. بابا بابا صوتك صوتك، والله اني اجي اشطف معك، اعطيني المساحة، اعطيني اياها. والله يا ميدو انت حسابك بعدين، اعطيني المساحة بنتي، اعطيني. اهم شيء تسكتين انت، اهم شيء. بابا في صابون، انتبه. بابا بابا. هاش بيكم؟ ليش صوتكم هيك؟ بابا إيه بابا. كله بسببك. يا رب ما يكون انت اللي صار بلشتي شي. المشكلة، لو ما سكتي ايش صاير يعني؟ اسكت كله. والله العظيم بس صار عليه شيء بدي اكسر راسك هذا كذي، ماشي؟ دكتور الحقنا الحقنا، ابوي سايح بدم. بسببك يا ام ذاني، الله يولعك. اسكت اسكت اسكت، حتى اقوم اكسر عليه شيء. يلا يلا تعالوا ساعدوني تنشر، حتى يجي الدكتور. يلا. انت يا بنتي اتصلتي علي وقلتي لي انه بي مريض عندكم، صح؟ واقع سايح بدمه، وينه هو؟ ايه يا دكتور انا قلت لك، يلا تعال تعال معي بسرعه، يلا يلا ابوي تعال الحق ابوي. طمنا يا دكتور، طمنا. طمنا دكتور، ايش صار بابوي؟ طمنا يا دكتور، طمنا شلون صار ابوي؟ اهدوا اهدوا، ابوكم ماكو شيء فيه، المهم ابوكم فقد الذاكرة بس. نعم تقول ماكو شيء بيه، وتقول اخر شيء ابوكم فقد الذاكرة؟ شلون زبطت معك دكتور؟ فهمنا دكتور، فهمنا شلون يعني ابوي فقد الذاكرة، يعني ما عاد ترجع له الذاكرة؟ الله يوفقك دكتور، لا تقول شلون ابوي، اكيد ما ابوي شيء، انت اكيد قاعد تمزح معنا. اهدم اهدم، انا قصدي انه ابوك هم فقد الذاكرة مؤقتا، يعني رح ترجع له الذاكرة. أوه، طمنتنا يا دكتور، بس نقدر نسألك امتى رح ترجع الذاكرة لابوي؟ ما اعرف، يوم، يومين، اسبوع، شهر، سنة، ساعة، ساعتين، ثانية، دقيقة، دقيقتين، ما اعرف، حسب. طبعا اني اتوقع 3 ايام على ما شفت واستنتجت انه الضربة شوي كانت مي قوية لهالدرجة، يعني اني اتوقع 3 ايام بس، ما اقدر اقول لكم شيء يعني، انه صح هذا الشيء، ما اعرف يعني. طيب دكتور شكرا لك. شكرا لك دكتور، شكرا لك دكتور. شنو رايكم نستغل حالة ابوي وهو فاقد الذاكرة ونشتري كل شي نتمناه، كل شي نريده وما كان يخلينا نشتري؟ ايه صح، وهمين نسوي كل شي بنفسنا. اشوف عجبتك الفكرة فورا. حرام ما يصير نستغل ابونا، ابونا مرضان حرام. دي اسكتي اسكتي يا ام بعد احسن لك. فكري يا سمسم، شنو كان بنفسك وابوك ما يخليش تشترينه؟ آخ آخ آخ. أيوة طلبية الموقع تبع الفساتين. أيوة أيوة بدي أروح أوصي، بس سعره غالي. أخاف أبوي يعصب. طيب أنا شو أسوي؟ لازم أقول له أنت كنت واعدني بس يصير عيد ميلادي راح تجيب لي إياهن، واليوم على أساس عيد ميلادي. انتي مين واني وين ومين اني واني وين قاعد واني مين اصلا؟ اني بنتك يا ابوي، ترى اني هسه ازعل منك ما تتذكرني، اني الوحيد اللي لازم تتذكرني يا ابوي. هسه اني عندي بنت ثول هيج. حتى يا بابا انت فاقد الذاكرة تقولي صوت. اخ، المهم بابا، تتذكر لما قلت لي انه بس يصير عيد ميلادك فورا انني اوصلك الطلبية تبع الفساتين الغالية؟ اني قلت لك. طيب شنو سعر الفساتين هاي؟ سعرهن بابا، ما تتذكر سعرهن؟ 50 دولار الواحد، انا بدي اوصل اثنين. نعم، 50 دولار الواحد. طيب، بس هسه اني وعدك، يعني لازم اوفي بوعدي. طيب، هاتي تليفونك اوصيلك. Yes بابيتو، thank you. راح اوصي من الانترنت والفساتين الغالية، راح اوصي فساتين غالية، راح اوصي فساتين غالية. هلا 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 هلا، وصيت وبابا وافق، راح اوصي وبابا وافق. هلا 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 هلا. خلاص، هسه خليني اروح بسرعة اعطي ابوي التليفون عشان يوصي. يلا تفضل بابا، وصي لي. هسه المفروض شا أطلب من أبوي؟ PlayStation 4 كان دايما بنفسي أجيبه، بس أبوي كان ما يعطيني مصاري. ايش لازم أقول لأبوي مشان يعطيني مصاري؟ جبتها، راح أقول له يعطيني إنه إحنا أجار البيت، مع إنه إحنا مشترين البيت، هذا بيتنا ملكنا، بس راح أقول له يعطيني أجاره على أساس إنه إحنا لازم ندفع الأجار هسه. يلا خلينا نروح بسرعة بسرعة، أنا متحمس. اوهو علينا، ومنو انت هسه؟ ابنك أنا يا أبوي، ابنك. بابا، أريد آجار البيت، أريد أوصله للبيت لصاحب البيت، هذا كل يوم يتصل علينا وكل يوم وما نعطيه ونقول له باكر وباكر ونأجلها. هسه تقدرون تعوفوني بحالي؟ انتوا اخذوا اللي بدكم اياه، انا ما لي علاقه اصلا، انا ما اعرفكم، انتوا ولدي ومو ولدي، انا ما اعرفكم اصلا. المهم يلا روحوا خذوا من جزدانتي، مدري انا ما اعرف، ما ادري. خلاص يلا روحوا. خلينا ننام احسن. إيه بابا. اني قلت لك. طيب شنو سعر الفساتين هاي؟ سعرهن بابا، ما تتذكر سعرهن؟ 50 دولار الواحد. ابنك أنا يا أبوي، ابنك. بابا، أريد آجار البيت، أريد أوصله للبيت لصاحب البيت، هذا كل يوم يتصل علينا وكل يوم وما نعطيه ونقول له جيتكم يا كلاب.